أحب اسمك الله ولا سواك أخشاه، وأعلم أن لي قدرا سألقاه. وقد علمت في صغري بأن عروبتي شرفي وناصيتي وعنواني، وكنا في مدارسنا نردد بعض الألحان، نغني بيننا مثلا بلاد العرب أوطاني وكل العرب إخواني، وكنا نرسم العربية ممشوقا بهامته، له صدر يصد الريح استعبل مهابا في عباءته، وكنا محض أطفال تحركنا مشاعرنا ونسرح في الحكايات التي كانت تروي بطولتنا، وأن بلادنا تمتد من أقصى إلى أقصى، وأن حروبتنا كانت لأجل المسجد الأقصى، وأن عدونا صهيونا شيطان له زيله، وأن جيوش أمتنا لها فعل كما السيل. سأبحر عندما أكبر، أمر بشاطئ البحرين في ليبيا، وأجني التمر من بغداد في سوريا، وأعبر من موريتانيا إلى السودان، أسافر عبر مغديشيوم إلى لبنان، وكنت أخبر أشعار في قلبي ووجداني، بلاد العرب أوطاني وكل العرب إخواني، بلاد العرب أوطاني كل العرب إخواني. وحين كبرت لم أحصل على تأشيرة للبحر، لم أبحر، وأوقفني جواز غير مختوم على الشباك، لم أعبر. حين كبرت لم أبحر ولم أعبر، كبرت أنا وهذا الطفل.